سيدي السلام، مرحبا، أهلا وسهلا بولادي. إن شاء الله مرحبا بكم على منصة المربي. معكم الأستاذ معز حريقة. باش نقدموا إن شاء الله مع بعضنا séance concernant la troisième année technique. Bon حتى جمعت peut-être les sections maths زادت تمشي معاهم valable aussi. L'essentiel هذه حنجربوا مع بعضنا قبل ما نبداو حتى شيء. الساعة نحب نشوف الأولاد اللي حاضرين واللي مش حاضرين واللي يتبعوا فيا واللي لا. سافا الحس قاعد تسمعوا فيا ولا لا؟ راح عملوا لي شويه سينيال بيديكم الاولاد اذا كان فما الحس واضح ولا مش واضح. سينو خلينا نجربوا شنو كيسكي سو باس. تسمعوا فيا ولا مش تسمعوا فيا؟ سافا علي بسام هادي سافا يسرى. باهي هاتوا نشوف نفا تيستي لو ميكرو معاكم الاولاد. تسمعوا شي فيا؟ راه محمد علي تسمع فيا ولا لا؟ الميكرو سافا سا مارش بيان ولا؟ ترى شوف الحس بتاعكم الاولاد. باهي ترى نشوفوا بسام. بسام شوف لنا الحس ترى سافا سا مارش ولا؟ بسام ترى شوف لنا تنجم تتكلم يا بسام إذا كان تسمع فيا. وي عليت الميكرو محلول، مش عارف أنا اسكو سا مارش ولا لا. وي تسمع فيا؟ ترى شكون اللي نعاود نجرب مع هادي مع علي سافاش اسكو سا مارش ولا لا؟ ترى شوف لنا سيف. يا سيف وينك تسمعني ولا؟ سيف كتب لنا وي. نحب نشوف تستي الحس أنا مازال ولا نتستي معاكم نجرب معاكم في الحس. سيف سافا سا مارش ولا لا؟ وي مسيو. شوف الميكرو نتاعك. سلامة ولدي مرحبا. سلام مسيو. وينك يا سيدي؟ السلامة مرحبا بكم. تراه ميسة السيد سافا تسمع فيا ولا لا؟ انا حليت لكم ميكروات ولاد باش نجربكم نشوفوا. سلامة ميسة مرحبا. اهلا وسهلا. باه يا سيدي ايش عندنا اخر؟ عندنا السوار. يا سوار عالسلامة. هيا شوفوا شكون موجود شكون لا الولاد. هيا يا سيدي نجربوا تستي معكم راني في الحس. نشوفوا يسرى اسكو سا مارش ولا لا؟ يسرى سافا؟ سافا مسيو نسمع فيك. اهلا وسهلا عالسلامة بنتي مرحبا. باه عندي ياسمين سي بون. ترى شوف ياسمين اسك سا مارش ولا لا؟ سوار ميكرو محلول. يا سوار سافا ولا لا؟ جو سي با تستي معاكم في الحس باش مع الغلق يتشاركوا معايا نكونوا امورنا واضحة. باهي هاي سافا. شكون علي مريقة الحس ولا لا؟ علي سافا ما نعرفش ولا اسكو سا مارش ولا لا؟ علي انا الميكرو تاعك محلول. اذا كان عندك بروبليم ديال الميكرو قول لي مشكلة الميكرو حاجة اخرى. باهي شكون اخر مازال ما شفتوش؟ يجم يزيد ولا ما شفتوش؟ مازال عندي دي بارتيسيبون. شكون مازال ما شفتوش؟ ترى سيف انت شو سافا امريكا لا؟ اي سافا مسيو. يا تري بيان. باهي هاي ولادي يا سيدي باش ما نقعدوش نضيعوا في ياسر وقت ونبداو ننطلقوا على بركه الله. اليوم عندنا خدمه دوبل دونك احنا السيونس هي دو ريفيزيون سورتو القديم معناها مش جديد. خاطر نورمالمون السيونس هذايا كانت بريفي باش تكون قبل الوقت هذايا. مي مش مشكل على غالب كل شيء ما ريان بيردر. باش نبداو نخدموا شويه على لي زونغل اورينتي افيك ودي ابليكاسيون على دي الاخرين السيري الاخرى باش نخدموا فيها على جينيراليتي سور لي فونكسيون بيان سور. بون ليميت قعدنا الغالب الوقت ما كافينيش باش نكمل نخدم معاكم ليميت وكونتينيتي. ما كافيناش الوقت هكاك. ان شاء الله في حصه اخرى اللي كان نعملوها بروجرام اخر بحول الله. ليسونسيال on va commencer par على الاقل نحاول نخدموا شويه دو زيكزارسيس ولا تخوا زيكزارسيس دو angle orienté puis نمشي معاكم للجينيراليتي sur les fonctions. هكاك نبداو. alors on va commencer tout d'abord par السيري هذه اللي قاعدين تشوفوا فيها قدامكم. هي سيري sur les angles orientés. des exemples simples ماهمش صعاب ياسر mais introduction باهيه بالنسبه للانجل اورينتي. tout d'abord في l'exercice اول حاجه باش نبداو فيها les angles orientés ce qu'on appelle la mesure principale. donc تعرف الفرق ما بين angle orienté والانجل جيومتريك هي dépend de l'orientation du plan. معناها فما ce qu'on appelle احنا l'angle géométrique l'angle العاديه اللي مستانسين بها
كي ناخذوا مثلا نصوروا هكا اونجل، هذه تسمى اونجل جيومتريك. تجي تكتب لي انت باغ اكزومبل هنا بي سور 4 اكزومبل، هذه تسمى اونجل جيومتريك. هذه كي نسميها هنا يو وهنا في. بون معنا قبل ما كناش نحكيو افيك لي فاكتور، مي ليسونسيال بعد ساعات تلقى لونجل مكتوب عليها يو او في هكا ايكال بي سور 4. هذه تسمى angle géométrique, ne dépend pas de l'orientation de plan. هذه c'est angle géométrique. وفما l'angle orienté هي l'angle qui dépend de l'orientation du plan. مثلا كي نبدلوا l'orientation ناخذوا le plan orienté, soit فما deux sens d'orientation, soit dans le sens direct ou bien dans le sens indirect. إذا كان نحكيو l'angle orienté dans le sens direct, ce qu'on appelle le sens positif, معناها les angles نوليو نقراوهم dans le sens positif. معناها من الوطا الفوق هكا θ par exemple dans le cas général ناخذ θ, ناخذ le vecteur u vecteur v, تولي la notation نسميوها l'angle uv تاعنا θ ça dans le sens direct. ou bien إذا كان جات dans le sens indirect تولي l'angle négatif. هذا direct, هذه dans le sens direct. dans le sens négatif اللي مشي يتبدل هو dans le sens indirect تولي négatif. معناها تولي je peux la représenter هكا. juste نبدلوا الفلاش l'orientation تولي هكا dans le sens هكا, تولي تنجم تقراها l'angle UV, mais dans le sens négatif تولي هذه نقراو تولي moins θ. معناها البينات من l'angle UV تاعنا moins θ modulo de pi. bon نشوفوا حكايه modulo de pi. اش معناتها الموديلو دو بي؟ modulo de pi هي اللي تعمل دوره كامله chaque tour représente 2 pi. معناها تاخذ سيركل تعمل دوره كامله على السيركل هذا كي تاخذ ان بوين chaque point كي نعمل به دوره كامله chaque tour représente 2 pi. كي نعمل فوالا صحيت كي نعملوا plusieurs tours برشا دورات نعملوا plusieurs tours تولي 2 capis dans le cas général. ناخذ 2 capis على le nombre de tours. هذا يتسمى nombre de tours. قداش نجموا نعملوا من دوره. دونك هنا في النومبر دو تور هذا نجموا نحكيو النوتاسيون جديده. نقولوا مثلا انجل عندنا في بوزيسيون باغ اكزومبل سور لو سيركل, عندنا ناخذوا بوزيسيون سور لو سيركل لونجل مثلا تيتا هذه ان بوين ام موبيل سور لو سيركل, وهنا لونجل الاولانيه تيتا. اذا كان نعمل تور تولي تيتا بلس 2 بي. اذا كان نعمل 2 تور تولي تيتا بلس 4 بي, ainsi de suite, θ plus jusqu'à مثلا نجم نعمل dans le cas général 2 k pi. l'écriture هذيك la mesure الاولانيه اللي تكون entre اول mesure la mesure الاولانيه اللي موجوده الموبيل ام قبل ما يبدا يعمل حتى دوره اللي هي الثيتا هذيك تسمى mesure principale. اول mesure موجوده على الرابورتور مثلا ولا على السيركل on appelle mesure principale. la mesure principale ديما الحاجه باهيه فيها تكون entre moins pi et pi. donc entre moins pi et pi ما تفوتش la mesure principale. اذا كان فاتت تولي n'est pas principale, donc تولي une mesure secondaire تولي ما عادش principale. donc le problème تو الميزور الاولانيه كيفاش نخرجوها, comment on calcule la mesure principale. هذيك تو البيت نتاعنا في l'exercice الاول. باهي alors la notation ناخذ مثلا l'exemple الاولاني. l'exemple الاول هذا ناخذ donner la mesure principale بالبتي تاع ناخذ لونغل الاولانيه نسميها نقولوا احنا الفا هي 119 بي سور 4. هاي الاولاد تعرفوا كيفاش خرجوا لا ميزور برينسيبال. نورمالمون هذه اسهل حاجه في اللونغل اورينتي. شكون يعاوني كيفاش يعطينا نشوف كيفاش شفتوها الميثود باش خرجوا لا ميثود لونغل اورينتي. 119 بي سور 4 ايكال. هاي لحظه يا سيف كيفاش قلت لي 119 بي سور 4 نعملوها ديفيزيون اوكليديان تاعنا هكا ولا ايكال 120 بي سور 4 بلس موان بي سور 4. لحظه سيف يلزمنا نعملوا نقسموها 119 بي سور 4 قداش تجي كي تقسموها 120 قداش 120 moins 1 بي سور 4 تطلع 29 قداش فيها 29 120. اي مو نحب قداش ديريكتومون 29,75. صحيح ما نحبش الفيرغول. حط لي لا فالور اكزاكت هي 29 بي بلس قداش يبقاو
يبقاو 3 بي صحيح 3 بي سور 4. دونك شوفوا لنا تبعوني توك واحده واحده. دونك هنا ال 29 بي هذه باش نشوفوا قداش فيها من طور، قداش من دوره يجيو. هي كي يبدا ان نومبر بير ما يصلحش النومبر بير، خاطر الدوره تمشي بزوز، هذوما 29. دونك تعملوا لها ترجعوها 30 بي موان بي هاك، 30 بي موان بي قداش يجيو؟ هذوكم 29. 29 هذه بي بلس 3 صحيح بلس 3 بي سور 4. دونك هنا باش نحطوا لي ريتها الكونغريونس اللي حطيتها جديده نحطوها موديلو دو بي. اش معناتها النوتاسيون هذه؟ معناتها قداش من دوره 2 كابي. دونك باش تعمل انت هنا تجيني لهنا 30 بي هذه تمشي تنحيوها تمشي تطيش غاديك في 2 بي هذيك لو نومبر دو تور. كاسكي الغاست يبقى لكم يا سيدي؟ يقعد لكم موان بي بلس 3 بي سور 4. موان بي بلس 3 بي سور 4 نحسبوها قداش تجيب لنا في الكالكول. موان بي سور 4 صحيح تولي تولي في الاخر تولي الفا تطلع لنا موان بي سور 4 موديلو دو بي. نقولوا موديلو دو بي لا فالور موان بي سور 4 هذيك لا ميزور برينسيبال. هذه سي دونك هذه لا ميزور برينسيبال. لا ميزور برينسيبال. بون الخدمه هذه اللي خدمناها تو بطريقه لا ديكومبوزيسيون باش نخدموا فيها ليكزومبلات الاخرين دو لا ميم فاسون، نخدموا بها بنفس الطريقه نطلعوا كل دي فالور كل شاك اونك نجموا. فما طريقه الاخرى نتاع الانكادرومون طويله شويه وديكونسيي الحقيقه في واحد في دوفوار ولا في حاجه دو بريفيرونس ما يستعملهاش خير ميثود تاع الانكادرومون تاع الكا باش تلقاو الكا قداش. مسيو أنا نخدم 119 بي سور 4 إيكال 120 بي سور 4 موان بي سور 4. اي صحيت هذيك الديفيزيون العاديه فهمت. تنجم تعملها هكاك. اما انت تنجم نعطيك تخدم على الكالكوليتريس نتاعك مثلا تو كي واحد يقسم هذيك اللي بعدها في 31 هذه 31 بي سور 5 باغ اكزومبل. هذه ستاك برينسيبال. علاش؟ هذه اكبر من بي. اذا كان فوقاني نيميراتور اكبر من دينوميناتور راهي ني با برينسيبال. ساك هذه قماره باش تعرفوها. اذا كان فوق اكبر من لوطا راهي ني با برينسيبال. دونك تراسيك لازم تخدم كيفاش تخدم 31 سور 5 تقسمها قداش فيها؟ تكتب لك تكتب لك 6 دونك انت مش تقول عندي 6 اللي حاصله هي 6 بي. قداش البقيه الريست؟ اعمل 5 فوا 6 30 احنا عندنا 31 دونك يقعد لنا 1 بلس بي سور 5. الوغ وتولي انت مستخدمها هذه تردها موديلو دو بي بالكونغريونس موديلو دو بي. موديلو دو بي اش قلت لك معناها تو سكي دو بي تو سكي دو بي تخرجوا الملتيب تاع دو بي كل يخرجوا. هذا ريتو هذا يخرج يمشي لغادي. هذيك عباره كيف اللي واحد ما عنده كوربي يطيش في وسط دو بي كل ايش مش يبقى لنا بي سور 5 موديلو دو بي. فوالا هذيك لا فالور اللي لقيتوها هي سي لا ميزور برينسيبال. فوالا وسهل الخدمه نتاعها الحقيقه مش صعيبه ما فيها شيء. دونك من اسهل الحاجات هي لا ديتيرميناسيون دو لا ميزور برينسيبال. به نمشيو الاخرى رابيدمون في السي. واحد منكم الاولاد يقول لي كيفاش نخدم. اي يزيني ما خدمت انا تو السي. لحظه تراه هاو جاك ما تعلقش عش بنتي. تراه شكون يحكي معايا؟ تراه خلينا نشوف. يعني يسرى. هاي تفضل يا يسرى يمشي بابا. نمشي انت تبدا يسرى تكمل ما تدخلش حتى حد. اي 25 بي سور 12. هاي كيفاش نكتبوها يسرى؟ هاي قداش 25 سور 12؟ 25 سور 12 قداش تجيب لنا؟ 2 هكا ولا؟ 2 بي صحيح معناتها 2 بي والبقيه قداش؟ سهله البقيه عامله 12 في 2 24. 25 باش تولي 24 ياخذ لنا بي سور 12. صحيت موديلو 2 بي ومن بعد تعمل لي هاك 2 بي اللي تعمل لنا نخرجوها لغادي. صحيت يقعد لنا بي سور 12 اللي هي لا ميزور برينسيبال. صحيت فوالا تري بيان. دونك هذاك اش حاجتي. دونك سا سي لا ميزور برينسيبال نتاعنا هي هذه. باه يمشي لي واحد اخر اعطيني يمشي اللي بعده. تراه واحده بالنيجاتيف امشي. واحد اخر ولاد شكون فيكم؟ هي الفازي شكون يحب؟ خلاف يسرى. تعال شوف واحد اخر شكون يتكلموا عاد نشاركوا مع بعضنا باش نعديو حصه باهيه عاد سينو هكا مش نقعدوا. هاي شكون جا معنا جديد خلينا نرحبوا بيه؟ يوسف عسلام. مرحبا يا يوسف. تفضل سي يوسف. مرحبا عسلامة ولدي.
سلامة. اهلا وسهلا. هيا شكون يحب يشارك الاولاد انتم منكم الاخرين عاد تفضلوا عاد ما نحسوش من بعضنا عايش ولاد. هيا نمشيو لللونغ الاخرى موان 85 موان 85 سور 6. شكون يحب؟ هاي مريم عندي ما شفتهاش، خلينا نشوفوها، خلينا نرحبوا بمريم نحلوا لها الميكرو. يا مريم مع السلامة. مريم الميكرو نتاعك مريقل. مع السلامة اهلا وسهلا. مريم هيا احكي معنا عاد وحلت لك الميكرو. مع السلامة بنتي مرحبا. سلام مسي ماني هاي. قريتها الجو برينسيبال كيف نحول مع الكا. لا الكا هذيك اوش اعطيك اكزامبل بالكا ودي بريفيرونس. انا ما ننصحكش باش تخدم بالكا، فهمتي ولا لا؟ خاطر هما الزوز صحاح. اعطيكم اكزامبل بالكا للناس الكل كيفاش تلقى كيفاش كومون شيرش كا. باهي اعطيني مثلا نرجع بكم بربي مثال الاولاد نرجعوا مع بعضنا للاكزامبل. الاكزامبل الاول اللي دينا فيه مثلا ناخذوا هذا. شوف انت كيفاش وعاونوني شويه. 199 بي sur قداش هي ويني sur 4 هكا ولا هذه باش نحبوا نلوجوا على الكا. دونك لا ميزور برينسيبال كومون سيكري نكتبوا 100 هذا ايكال الفا. انت باش تلوج على البرينسيبال ما تعرفهاش قداش بلس 2 كا بي باش تلوج على الكا افيك كا ابارتيان ا زد. هكا الخدمه. لا ميزور برينسيبال حاجه باهيه فيها الالفا لازم تكون اونتر موان بي اي بي هكا ولا هكا. لا ميزور برينسيبال سيتادير نخرجوا الالفا هذه اكوا تيقال الالفا هي يتيقال 119 موان 2 كا بي هكا ولا نبدلوا الالفا قداش تطلع 119 بي سور 4 موان 2 كا بي. هكا واضح تفهم فيها ولا؟ وي اونتر موان بي اي بي. شفتني شنو عملت تو؟ جي رومبلاسي الفا باغ سا فالور. لا الفا شنو هي؟ لا ميزور برينسيبال باش توجه انت بعد باش تخرجها الالفا من ليكواسيون هذه. هز 2 كا بي لهنا تولي الفا ايتيغال هذاك الالفا نبدلوها بالاكسبرسيون تاعها هكا ولا؟ ومن بعد باش نعملوا لونكادغمون تاع 2 كا بي. بون نحيو 19 بي سور 4 من البلايص الكل. شو اللي عندنا؟ ولا عندنا موان 2 كا بي في الوسط هنا اونتر شكون وشكون. نحيو من هنا تولي موان بي موان 119 بي سور 4 ومن هنا بي موان 119 بي سور 4. هاي هذه معايا بالكالكولاتريس تكون قاعدين يتبعوا فيا باش تعاونوني. قلت لكم عاونوني فيها شويه في الكالكول. هاي سيدي هذه موان بي نحيو منها موان 119 تولي لي قداش موان 4 موان تولي موان 100 موان 123 بي سور 4 ومن هنا موان 2 كا بي ودو سو كوتي من هنا بون واحده برك هذه الناحيه هذه قال هذه دونك دو سو كوتي ومن هنا قداش يولي لنا عندنا 3 عندك قداش بي نحيو منها 4 بي 119 موان 4. هاي 119 موان 4 يولي موان 100 موان 115 بي سور 4. هاي سيدي بالكالكولاتريس قبل ما نعمل كالكولاتريس خليني شوي نقسموا على 2 بي ساك الكل على موان 2 بي. جو ديفيز باغ موان 2 بي نقسموا هذا على موان 2 بي بالطبيعه كي نقسموا ان ريال نيجاتيف لوردر شونج. هذا باش يولي من هنا والاخر يولي من غادي. دونك هذه تولي قداش 115 بي باش تنحى سور 4 سور 2 بي دو سو كوتي. موان نحيت بخاطر موان بار موان يوليو بلوس ومن هنا 123 بي سور 4 سور 2 بي. باهي ومن بعد نلقاو كا اونتر اقسم لي هذا 2 بي مش تنحى تولي 115 سور 8. 28,75. باهي هنا تطلع لك هذه 15 سور 8 قداش الاولاد؟ 28,75. 28,75 ودو لوتر كوتي ومن هنا 123 سور 8. 123 sur 8. Non, c'est 115 sur 8 égale à 14,37. هيا اصبر خلينا نصلح معاكم عاد. قلت لكم شوفوا لي كالكول عاونوني الكالكول. 37. 14,37. باهي لحظه هذه 14,37 والاخرى قداش 128 سور 8. 15,37. باهي تويك لقيتوا الكا entre 14,37 et 15,37 معناها قداش تطلع لا فالور دو كا؟ صحيح هذه لا فالور دو كا. لقينا كا ولا؟ نرجعوا سيكم من الاول بكل جو رومبلاس كا باغ سا فالور نلقى الالفا قداش تولي كا نعوضوا كا بال 15
معناها تولي عندنا ونحسبوا الكالكول الفا est égal à combien في الاخر؟ نقولوا دو الفا égal 119 pi sur 4 moins بليس 2 fois 15 2 moins 30 pi. هذا شي يجي واحسبوا هذه ترى كالكول غادي يجيب لكم الفا كي تعمل ميم ديلماتور تلقاها موان بي سيغ 4. شوفتنيش يا مريم كيفاش خدمت توا؟ فهمت ولا لا؟ شفت الميثود عجبتك الميثود هذه؟ ايه سي بون فهمتها. فهمتها ولا لا؟ انا ليسونسيال تفهمها اما ما تخدمش بها باهي. وي الميثود الاخرى خاطر بلو سامبل بلو فاسيل. وقت اللي احنا تلقانا كملنا الخدمه كله انت مازلت تحسب في الانكادرمون دو الفا. دونك هاي سيدي نمشيو كاستيون اللي الكعبه اللي بعدها نرجع لها نرجع معكم للدي. وين هي؟ موان 85 بي سيغ 6. باهي هاي هذه يا سيدي. الموان اش عندكم فيها الموان؟ او نحطها لبرا الموان خليها لبرا. عملوا لي 85 على 6 قداش؟ 85 سيغ 6 14 حاجه. ما لا تلقى فيها 14 بي قداش البقيه مش يجينا؟ 6 فوا 14 تاخذ لنا بلوس بي سيغ 6 هكا ولا؟ وي موديلو دو بي. اي فوالا باهي مشات لنا هكا. ومن بعد شنو نعمل؟ 14 بي لكن 14 صحيتو فوالا. اكل 14 بي هذيك بلاصتها وين؟ مش هنا 2 بي وي بلاصتها في 2 البي بي هكا ولا؟ اش قالنا مالها؟ قالنا موان موان بي سور 6 صحيتو فوالا تري بيان يعطيكم الصحة. فوالا تطلع لكم موان بي سور 6 هذيك هي يظهر لي تو فا بيان هكا باهي ولا لا؟ وي نمشيو للكعبة الأخرى. يعني مش فاهم حاجة قول لي باش ما نقعدش نخدموا وحدنا. هاي يا سيدي الأولاد امشي. باهي عندي سي علي ما كاش معانا. استمع علي ميكرو معلول كنت بتفضل يا خويا علي. الو يا علي. هاي سي علي بعد كي تفضلنا احكي معنا يا خويا تفضل امشي. نمشيو مازالت واحد اخرى نكملوها ولا مازالوا زوز؟ باهي هات عطيوني 2022 باسكو احنا العام الجاي 2022 ومغرومين احنا في الدورات نجيب لكم بروفيت الحكايه ديما نربطوها بالعام اللي احنا فيه. ناخذوا الاو اللي هي موان 2022 بي سور 13. يعطيوني قداش اقسم امشي 2022 سور 13 قداش تجيب لنا؟ 155 155 بي باهي. يعطيني قداش الباقي تو؟ 155 في 13 قداش يجيب لكم؟ ما نحبش بالزيرو وانا زيرو يا زياد اسمعنا واحد اخر من برا من الخارج يذبحنا. جينا 2015 موان يجيو 2015 هذوما. ايوا جينا شمال موان يبقاو 7 7 موان 7 بي سور 12 سور 13 موديلو دو بي ما تنساوهاش. باهي بطبيعة الحال هنا عندكم اكل 55 رد بالكم منها تو هذيك سي ان نومبر امبير ما تطيش هذيك ما تجيش طيشها في الدو بي رد بالك. صحيت هذيك ردوها 156 بي موان بي والاخرى 7 بي سور 13 موديلو دو بي. باهي ومن بعد شنو نعملوا؟ درنا 156 هذه ماشي عجبتني هذيك صحيت هذه نخرجوها. شو يقعد لنا؟ يقعد لنا اللي مازال نحسبوها ولادي ما قاعد شنو؟ بي سور 12 موان 7 بي سور 13 استنى الساعه البارونتيز تقعد لكم موان 6 وعندكم موان من برا تبقى لي 6 صلينا 6 بي سور 13. فوالا هكا مريقله امورها واضحه صباح سا مارش بيان. باهي تري بيان. اعطيوني تو ليكزومبل اللي بعد الاخرين خلينا نكملوا بهم لي ميزور برينسيبال هذوما ترى. موان 18 sur 8 لحظه هاي اش فيها موان 18 بي سور 8. هيا قسموا لي ترى جينا قداش هاك الموان 18 سور 8 2 بي تعطينا 2 بي والغاست قداش 2 فوا 8 16 يبقاو 2 صحيتو 2 بي سور 8 موديلو 2 بي. بون 2 بي هذه كالعاده تخرج يقعد لنا مالا موان 2 بي sur 8 نعملها سمبليفيكاسيون عاد صحيح تولي موان بي سور 4 موديلو 2 بي. فوالا هذا هو الكاستيون اللي نحكيو فيها على الميزور برينسيبال. باهي نمشيو تبارك سيدي يعطيكم الصحه. راه ما نتصورش واحد ما عنده مشكله مع الميزور برينسيبال. جيسبر بيان حتى واحد يكون عنده مشكله هكا ولا ان شاء الله كلكم مريقله يا الاولاد. يا سيدي نمشيو مالا للكاستيون 2. كاستيون 2 باش نحكيو على لي بروبريتي نتاع الميزور برينسيبال نتاع لونغل اورينتي.
كيف نبدلوا البلايص يكون يو في ولا في يو ولا يكون موان ولا حاجه كي هكا لي بروبريتي. نبداو اذا كان عندنا انجل اورينتي يو في est égal à moins 11 pi sur 5 plus 2 pi. Donnez les mesures principales suivantes. اول حاجه نبداو بالانجل يو في صافي بحد ذاتها ماهيش برينسيبال. يو في هي في الدوني تاعنا moins 11 pi sur 5 modulo 2 pi. هذه اليو في. بون ديجا ماهيش برينسيبال كما قلت لكم الفوقاني النيميراتور اكبر من الدينوميراتور ني با برينسيبال. نرجعوها برينسيبال شنو نعملوا؟ دونك نحيو نقسموا الموا ما يهمنيش فيها الموا ديما ريتني نعملها نحطها انتر بارونتيز نحسب ما فماش جمله الموا. ده يلا سيدي نواصلوا كيفاش نخدموها. ال 11 sur 5 قداش فيها من ال 11 من 5؟ فيها 2. قداش يبقى لكم ترى؟ الريست 1 صحيح هنا بلس بي sur 5 معناتها هكا ولا موديلو 2 بي. باهي هنا باش نخرجوا 2 بي هذيك شو يقعد لنا مالها؟ موان بي sur 5. برافو هذه هي يو في لا ميزور برينسيبال يو في هذه هكا ولا؟ باهي نمشيو توا نمشيو سيدي مع بعضنا للي بروبريتي توا موان يو في شجره. كيف نعمل يقال اي في بلس بي. صحيت فوالا. شكون حكى معايا ترى؟ سيف. تفضل سعيد يا سيف يعطيك الصحة. به هنا علاش يا سيف؟ علاش ولات بلوس بي؟ عندك شي فكرة ولا حافظها؟ بروبريتي مسام. هي بروبريتي. حبيت نفسر لكم بروبريتي منين جات. معناها نورمالمون هي كانت عندنا لونجل هكا دون لو كا جينيرال إذا كان هذا يو وهذا في تكون لونجل هنا تيتا كيفاش تولي موان يو مش يبدل السونس الفاكتور يولي هنا موان يو هكا ولا؟ عملت انت في الحالة هذه فوالا شو اللي عملت عندك؟ زدت معناها فما انجل زادت بي كامله بيناتهم ما بين هذا وهذا فما انجل بي ما بين يو وموا يو كي تبدل السونس داكوردو اي بور سولا نزيدو بي احنا دونك لونجل هذه كي تبدا عندك واحد بركه موا يو كي تخليها هي بدا يو في وتزيدها بلس بي موديلو 2 بي. باهي نخدموا اللي بعدها تاع ساعتين اللي بعد من بعد كم ما كملناهاش هكا دونك هنا نكملوا نحسبوها. اليو قداش خرجناه احنا توا؟ خرجناه موان بي sur 5. وي موان بي sur 5 دونك شو اللي مالها؟ تولي لكم هنا موان بي sur 5 بلس بي موديلو 2 بي. قداش تجيب هذه؟ موان بي sur 5 بلس 5 sur 5 تطلع لكم 4 بي sur 5 موديلو 2 بي بلس 2 كابي. دونك لا ميزور اون ميزور برينسيبال توا ولات هذه. دونك البروبريتي الاولى كي تبدل اليو بالموان يو راك مزيد بي للونجل. باهي الاخرى تو ميزور الاخرى موان 2 يو وموان 3 في. معليش نتبقوا البروبريتي الاخرى تاع الكور اللي هي هك موان 2 يو موان 3 في. ايش تولي هذه؟ ترى شكون عنده فكره؟ 2 اي 3 في. صحيح. اذا عندك ساك الموان كي تقول الموان لهنا الموان هذيك تبدل بي والموان الاخرى لا هي مش تاعها هي كل موان كي تبدل الفاكتور موان تزيد بي. هذا مش تزيد بي عباره اش عمل؟ هذيك 2 ما داك بدلتهم الزوز عباره زد 2 بي موديلو 2 بي هكاش معناها. وبطبيعتها 2 بي هذه قلت لكم عليها ما تقعدش هنا 2 بي تدخل تفتحها من الغالي تخرج. دونك شو قعد لنا مالها؟ يقعد لنا 2 يو 3 في. هنا 2 يو 3 في هي نفسها بوزيتيف هي نفسها يو في. صحيت هي نفسها يو في. علاش؟ اللي هي قداش موان بي sur 5 موديلو 2 بي. علاش ما تبدلوا برشا خاطر يقولوا لي مسيو شنو هي 2 و 3 علاش ما دخلتهمش في الحكايه؟ اش بيك نحيتهم؟ فهمت؟ برشا يقولوا لي علاش نحيتهم؟ فهمت؟ وين مشاو 2 و 3؟ باهي عندكم الحق وين مشاو 2 و 3 نفسروا علاش كيفاش تنحاو. انت مثلا عندك انت لونجل هذه نعطيكم انا لونجل هذا يو وهذا في. هذه جو سيبوز تيتا هذا يو وهذا في. باهي كيف نعمل انا 2 يو 2 يو ايش معناتها؟ معناتها الفاكتور يو نزيد طور فيه واحد اخر قده هذا ولا 2 يو هذا كله 2 يو والاخر 3 في. هذا في واحد اخر 3 في هذا كله ولا 3 في. دونك اسكو لونجل ا شونجي ولا لا؟ ميزور دو لونجل تبدلت.
Oui. ما تتبدلش الميزور دو لونجل، لا ميزور دو لونجل n'a pas changé، ما تبدلش الميزور دو لونجل. اما شنو الكوتي طول نتاع الفاكتور تبدل هكا هو، خلينا نجي نكبر قد ما نحب انا الفاكتور هذايا، المهم دون لو ميم سونس هكا يكون هكا، معناتها اللونجل ما تبدلش. سي بور سولا 2 و 3 ما عندهم حتى تاثير. كيف تقول لي انت لونجل تيتا هي بيدا يو في هي نفسها 2 يو 3 في ولا 4 يو و 5 في، ما يقلقش، ديما تقعد نفس الميزور دو لونجل ما تبدلش. معناها كالعادات نضربوا فيهم لي فاكتور ما يبدلوش لونجل، معناتها اش عندكم فيهم ما يقلقوكمش. باهي يا سيدي، هذا كملنا لي بروبريتي الاولانيين نتاع الميزور برينسيبال ولي بروبريتي نتاع لي زونغل اورينتي. باهي ناخذوا نمشيو مع بعضنا اكزرسيس 2. هذا اش نحكيو شويه جوست فيزافي سا رومارك على تريونغل ايزوسيل ولا حكايه كي نكا. اكزرسيس 2 يعني مازالت واحده اخرى خلفتها انا. في يو اي ها شو رايك نبدل في يو سي فري يعطيك الصحه. باهي ناخذوها نكملوا هنا في يو كواتي قال في يو شنو علاقتها باليو في كي نبدلوا البلايص بالعكس نقلبوهم الفي يو في معناها اذا كان انت انظروا لي هنا تابعوني هذه لونجل يو في هذه في يو تولي العكس من هنا تكون تيتا تولي صحيح ولا وقت نبدلوا البلايص تاع لي فاكتور تبدل السيني هكا تولي موان يو في موديلو دو بي يعني باش تطلع لكم هنا بي سور 5 موديلو دو بي. انا كي نبدلوا البلايص تكون يو في تولي في يو تقلب لونغ تولي موان تيتا. باهي هذا وفاء بالنسبه للاكزرسيس هذا. نمشيو مع بعضنا الاكزرسيس 2 خاطر من بعد باش نتحولوا للجينيراليتي سور لي فونكسيون. باهي نمشيو ليكزامبل هذا. ABC un triangle isocèle de sommet principal A. Lorsque vous avez un triangle isocèle, je suppose un triangle isocèle هكا de sommet principal A. باهي نقولوا احنا هذا A B c'est dans le sens direct. Je suppose elle est dans le sens direct. Triangle isocèle de sens direct هكا dans le sens direct. بتبيعك تقولوا triangle isocèle معناتها عندكم عنده deux angles قد بعضهم. Donc la somme des angles قداش dans un triangle isocèle ولا dans un triangle quelconque بصفة عامة. La somme des angles à quoi égale est égale أنا 180. اي ما عادش نخدموا ب 180 عاد عايش بنتي جولي وديغال قداش اون غاديون بي صحيح. دونك رد بالكم السونس لا somme des angles عايش ولادي اسمعوني la somme des angles est égale يا اما بي ou bien moins pi. La somme des angles إذا كان dans le sens direct أنا في الديريكت بي la somme des angles هو بي وإذا كان indirect في الانديريكت يولي moins pi. Donc إذا كان احنا ناخذ dans le sens direct عطانا لونجل مش لو دوني لا ميزور دو لونجل ا بي ا سي هذه ما نعرفهاش وعطانا لونجل هذه بي سي بي ا بي سي بي ا ايت ايكال كومبيان بي سور 6 اذا كان هذه بي سور 6 باهي مش لوجو على اللونجل هذيك كي بدا تريونجل ايزوسيل باش يتميز تريونجل ايزوسيل بيسك احنا في شابيتر لي زونغل دونك il faut tenir compte des angles هو عنده دو كوتي قد بعضهم هذا بزوز قد بعضهم عنده زاد كيف دو زونغل قد بعضهم لونجل هذه ولونجل هذه دونك لونجل هذه اللي تتقرا سي ا سي بي كوا تيقال بي سور 6 زاد دونك مازالت واحده اخرى كوا تيقال لونجل اللي لوج عليه هو لونجل ا بي ا سي ا بي ا سي كوا تيقال normalement ça va être égal pi la somme des angles moins 2 fois l'angle BCBA puisque c'est un triangle isocèle modulo de pi c'est-à-dire est égal à pi moins 2 fois pi sur 6 modulo de pi autrement dit est égal à pi moins pi sur 3 donc ça fait 2 pi sur 3 modulo de pi. Voilà, ça c'est la mesure de l'angle ABAC le cas هذا الأولاني. كنبدلوا l'autre cas deuxième cas là هنا عطانا triangle tel que ABAC moins 2 pi sur 3 شو يقصد بها هنا triangle هذا كيفاش يكون direct ولا indirect indirect ABAC indirect في الحالة هذه la somme des angles قداش moins pi voilà يولي la somme des angles est égale à moins pi. donc أنا نجم نصور هنا un triangle هكا isocèle تقريبا هكا و جو بلاس لي بوين هذايا A يعني نحط هنا B ونحط هنا C باش يولي A B A C dans le sens هكا indirect
هذا دونس هذه est égale à moins 2 pi sur 3 مش لو على لي زونغل هذوما قداش كل واحده فيهم قداش تطلع لكم اكوا تيغال لونغل بي سي بي ا بي سي بي ا هذه بي سي بي ا هي dans le sens indirect aussi donc اكوا تيغال بي سي بي ا كيفاش نلقاها لونغل هذه est égale la somme des angles اللي هو moins pi moins pi, moins 2. pi نحيو منها لونغل هذه هكا ولا moins 2 pi sur 3 هذه de tout sur 2 قد هما زوز قد بعضهم هذوما الزوز تلاقوا واحده بركه تقسم sur 2 autrement dit ça va donner moins pi plus 2 pi sur 3 تطلع لنا moins pi sur 3 sur 2 تولي في الاخر moins pi sur 6 modulo 2 pi donc هذيك لونغ تطلع moins pi sur 6 واحده منهم هذه donc puisque dans le sens indirect هنا voilà donc c'est un exemple donc de recherche des mesures principales d'angle orienté. Donc, ديما في l'angle orienté, il suffit de tenir compte de l'ordre de sens. معناها كي تخدم في exercice رد بالنا من sens. Parfois, زدنا نستعمل ce qu'on appelle la relation de Charles باش نلوجوا les angles. Et c'est pour cela هذا juste introduction على les angles orientés الولاد. Donc حبيت نخدم أكثر خاطر عندي généralité sur les fonctions نخدمها أكثر شوية. الوقت اللي مشي قدرنا هذا باش نخدموا فيه على الجينيراليتي سور لي فونكسيون نبداو في السيري الاخرى هاي لهنا جينيراليتي سور لي فونكسيون داخله في الدوار احنا جينيراليتي مش داخله في الدوار على ناحيتها ولا كيفاش قالنا باش ندخلوها في الفونكسيون لا مش تحققوها بطبيعتنا جينيراليتي نتاع الدوزيام اني مش تصلح دون تولي كايا في كل الحالات مش يسالك كان مستوى في الدوار كان ليميت كونتينيتي الله غالب على ليميت كونتينيتي مو انا جو تيان كونت مع الناس الكل كل واحد عنده كل واحد عنده حاجه الله غالب ما كانش بريفي بروغرامي ليميت كونتينيتي خاطر ديجا الحصه دي جات في اخر وقت اللي احنا حضرنا لها على اساس ليميت كونتينيتي نعملوه في حصه اخرى في سيونس اخرى دونك السيونس تاع اليوم مبرمجه على اساس عندنا لونغل اورينتي وعندنا جينيراليتي سور لي فونكسيون معناها انا مش قاعد نريفز تو لي دوفوار اسونسيالمون قاعد نريفز في البارتيات اللي تقرات الكل اللي تخدمت جوست يقعد لنا كان ليميت كونتينيتي لكن ريانا بيردر بالنسبه لحاجه كنا ذايا مثلا جينيراليتي سور لي فونكسيون كل حاجه مش رفوها تو مش تلوج على الماكسيموم وعلى المينيموم كل شيء نستخدموه في الفونكسيون وعلى الباريتي وعلى برشا حاجات معناها فهمت كيفاش فما شكون قراها شكون عندهم في الدوفوار شكون ما عندهمش كل واحد كيفاش دونك باهي علي ديما ما تخسروا شيء الاولاد حاولوا تتبعوا حاولوا تكونوا معايا على باج كل حاجه نرفوها نخدموها نرفوها الوغ هذه السيري نتاعنا فيها منوعه معناتها مثلا ليكزيرسيس 1 باش نحكيو على الدومين دو ديفينيسيون وعلى الباريتي ومن بعد نبداو على الفارياسيون بعد نمشيو نعملوا اكزامبل فيه ليكتور جرافيك مثلا كيفاش نعملوا ليكتور جرافيك نتعلموها كو سوا ليكتور جرافيك تقعد معنا العام كامل فهمت الوغ نبداو نخدموا شويه بشويه كل مره نخرجوا حاجه هاي نبداو مثلا في ليكزيرسيس 1 نخدموا شويه من ليكزيرسيس 1 مثلا دومين دو ديفينيسيون مش اوبليغاتوار باش نخدمهم الكل نخدم لكم اكزامبل ولا زوز ونتعداو حاجات اخرى باش نعملوا كل مره نتنشوا شويه شويه من السيريه هذه الوغ ليكزيرسيس مثلا 1 ناخذوا ليكزيرسيس 1 باش نحكي لكم السؤال الاولاني مثلا نبداو الفونكسيون الاولانيه اللي هي اف دو اكس اكوا تيغال سور مثلا دومين دو ديفينيسيون ماشي تنحى عام كامل ماش تنحى دومين ديفينيسيون على طول باش يقعدوا معنا 3 اكس plus 2x moins وقتاش ديفيني هنا هاي اف ديفيني سي 3x au carré oui صحيح 3x au carré plus 2x plus 2 moins 5 différent de 0 صحيح différent de 0 باهي هذه ما تعرفوا تخدموها عاد هذه سكوند دوغري يا ما تخدموها بكالكوليتريس ولا تخدموها بدلتا ولا تخدموها ب a plus b plus c égale 0 فهمت تخدموها باي طريقه تحبوها دونك هذه شنو هما لي سوليسيونات تاعها ليكواسيون هذه A plus B plus C égale 0 يعني السوليسيون تاعها ديفيرون دو 1 و moins 5 sur 3 سي سور A يعني moins 5 sur 3 دونك هذوما زعما moins 5 sur 3 C sur A ou 1 donc D de F est égal finalement le domaine de définition A moins 5 sur 3 صحيح voilà domaine de définition مشيت là R privé de sauf différent de 1 et moins 5
tiers هذا الدومين دو ديفينيسيون lorsqu'il s'agit de fonctions فيها كوسيون كيف هكا. ناخذ Oui. اكزومبل اخر مثلا هاي خاطر ما نحبش نخدم فيهم كل هاني الاكزومبل نخدموا الثاني هاي فيها الغاسين وفيها ثانية ولا ثالثة؟ ثالثة. مرة الثالثة سيدي هاش دو اكس يمشي وناخذ الثالثة. ناخذ الهاش دو اكس اللي هي كوت ايكال هاش دو اكس. سين 2 اكس كاري. لحظة دونك هنا هاش دو اكس نسخوا هذايا ونخدموا لهنا هاش دو اكس ايكال racine de x au carré moins 4x plus 3. هاي معنا الجملة ديما ماذا بينا نقولوا نكتبوها نقولوا هاش est défini Si si x carré moins 4x plus 3 supérieur ou égal à 0. صحيح supérieur ou égal à 0 يا ميس صحيح. باهي alors ومن بعد كيفاش تكمل هذه تو؟ نخرج السوليسيون سواء اكس كاري من 4 اكس بلس 3 ايكال 0. لحظة سيف دي سوليسيون تصلح A plus B plus C égal à 0. باهي صحيح لي سوليسيون في جيو عندنا لي سوليسيون عندنا اكس بريم اكس سكوند باهي معناها ان est une racine x prime est égal à 1 x seconde est égal à 3 3 صحيت ومن بعد تابلو التابلو دي سين ناخذ اكس x moins 1 x moins 3 باهي عندنا لي دو سوليسيون باش نحطوهم واحدة 1 والاخرى 3 هكا ولا موان لانفيني بلس لانفيني دونك سانول هنا سانول هنا بون نمشيو ناخذ هنا عندنا هنا اونتر لي غاسين لبرا بلس داخل سي بلس موان دونك الدومين دي دو نسميوه الدومين دو هاش موان 3 موان plus لانفيني اي فرمي ولا 3 بلس لانفيني fermé union لحظة 3 بلس لانفيني donc union 3 plus l'infini زاد fermé بالنسبة 3 هنا plus l'infini. Ben, هذا ce qui concerne le domaine de définition. Ben, لحظة الأولاد بالله ما تعلقوش نجيكم لحظة.
بون سامحوني الولاد على القصة الربتيور هذه الله غالب. باهي نواصلوا سامحونا ديزولي دونك بان في مش بان تكنيك مي بان من احنا قاعدين نصلحوا في شويه في الباج اللي عندنا. باهي الوغ ليسونسيال هاونا نرجعوا مع بعضنا، الميكروات ان شاء الله موجودين ترجعوا تسمعوا فيا نخدموا كالعاده. باهي يا سيدي نواصلوا في كمان الدومين دو ديفينيسيون نمشيو نمشيو للباريتي. صحيت قبل ما نبدا الباريتي ساعه نفسروا واش معناها فونكسيون بير، واش معناها فونكسيون امبير، باش نقولوا فونكسيون اف اي بير اي فونكسيون اف امبير. دونك بالنسبه للباريتي باهي هاي سيدي الباريتي كيفاش نخدموها ترى، وهذه حاجه مهمه هذاك علاش نفسرها. باش نقولوا اون فونكسيون اي بير، شكون يعرف شكون مازال يتفكر ترى؟ X appartient à df moins X appartient à df, f de moins X égale f de X. صحيت تري بيان. معناها باريتي بالنسبه للباريتي فما بير وفما امبير. عندنا يفو او الكونديسيون الاولى يفو كو X appartient des deux f et moins X appartient des deux f، الزوز موجودين في الدومين. كونديسيون الثانيه نحسبوا f de moins X ونشوفوا واش تعطينا. فما دو كا هما 3 كا اون رياليتي. تنجم تعطينا f de X تقعد نفسها. وي في الكا هذايا نقولوا بير، فونكسيون اي بير. هذه بير. إذا كان f de moins X égale moins f de X dans ce cas-là impair. وفما كا ثالث اللي لا تطلع على f de X لا f de moins f de X، وقتها تولي ني بير ني امبير. باهي هذا بالنسبه للباريتي. دونك زوج شروط. الشرط الاولاني نقولوا x moins x appartient à الدومين، ومن بعد نبداو نعملوا f de moins x. الباريتي جرافيكمون شنو هي الانتربريتاسيون تاعها؟ تدخل في الجراف اذا كان نقولوا فونكسيون بير ولا فونكسيون امبير. بالنسبه جرافيكمون شي يجرى هنا فونكسيون بير dans un repère. اذا كان فونكسيون بير تلقاها سيميتريك بارابور y prime par rapport à l'axe des ordonnées. هنا البير تعطينا la courbe CF symétrique, elle est symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. L'axe par rapport à قولوا مثلا نحن l'axe des ordonnées نسميه OJ. والفونكسيون امبير فونكسيون امبير symétrique à l'axe d'abscisse. لا symétrique par rapport à l'origine. symétrique par rapport à l'origine. un impair إذا كان لقيتوها symétrie par rapport à O، symétrie نقولوا C de F symétrique par rapport à l'origine de repère. symétrique par rapport à O. هذا donc des propriétés ou définitions de la parité. هذا نطبقوا سيدي على l'exercice numéro deuxièmement في l'exercice numéro 1. قال لنا étudier la parité de la fonction petit a. مثلا ناخذ l'exemple الاول f de x à quoi égal f de x égale x au carré sur x au carré sur x au carré plus 2 x au carré sur x au carré plus 2. l'exemple هذا on va étudier أول حاجة الدومين de définition quoi égal d de f. d de f هنا il faut que شنو هنا شكون معايا ترى x au carré plus 2 différent de 0. يعني donc x carré plus 2 différent de 0 c'est-à-dire x au carré différent de moins 2. On va dire toujours vrai. Quand toujours x carré différent de moins 2 معناها d de f est égal à tout r. On n'a pas de problème. Domaine c'est R. On va نبداو شنو نقولوا؟ نقولوا quel que soit x appartient à R بتبعتها moins x مش شكون appartient à R. Ensuite on cherche كما قلنا f de moins x نحسبوها. moins x. Oui. moins x au carré sur moins x au carré plus 2. تعرفوا الكاري نحيها سيني موان. Oui. x au carré sur x au carré plus 2. هكا ولا؟ C'est-à-dire à quoi égal donc f de moins x? f de x. Bravo, est égal à f de x. Donc pair. Fonction voilà, c'est une fonction paire. Donc f est paire. إذا كان f de moins est égal à f de x Donc f est paire.
دونك قلنا تقعد نفسها راهي بير، اذا كانت تغيرت ولات موان راهي امبير، واذا كان جات لا موان لا تقعد نفسها تولي فونكسيون ني بير ني امبير. باهي هذا اكزومبل. ناخذ اكزومبل واحد اخر مثلا، هاي مثلا الاكزومبل بي، تاخذوا اف دو اكس ايكال فالور ابسولو دو 1 moins x moins valeur absolue de 1 plus x. هاي أول حاجة نسألكم عليها هي دي دو اف. Quoi égale le domaine? Tout est. Voilà, خاطر on n'a pas de problème de condition, on n'a pas de condition. وأنا الكونديسيون نعملوهم كان voilà نعملوهم في الغسيل وفي الكوسيون. Donc d de f égale à tout r. On n'a pas de problème, ça va. C'est-à-dire pour tout x appartient à r, moins x appartient à r. Appartient à r. طيب كنحسبوا f de moins x à quoi égale? Valeur absolue 1 نعوض x بالموان x تولي plus x هنا moins valeur absolue بدي تولي moins x. alors هاي ايش عندك طول هنا؟ ايش طلعت f ولا moins f؟ moins f. فوالا خاطر تبدلوا البلايص valeur absolue moins هذه ولات من هنا والاخرى بدلت من غادي، دونك توليت هنا moins f de x. donc هنا qu'est-ce qu'on va dire؟ Fonction est impair. f est impair. Voilà, c'est une fonction impair. Bravo. نمشيو اكزامبل واحد اخر الثالث سي مثلا، جات لنا حاجه اخرى اكزامبل سي اللي هي الاف دو اكس كوات ايكال راسين كاري دو اكس بلس 1. الوغ شنو الدومين تاعها دي دو اف هذايا حتى اورالمون دي دو اف كوات ايكال في الكا هذايا؟ tout r sauf moins 1. كيفاش علاش؟ شي يلزم الدومين دو اف الفو كو اكس بلس 1 يلزمها سوبيريور ا 0 هكا ولا؟ c'est-à-dire il faut que x supérieur égal à moins 1. معناتها الدومين دو اف يطلع في الاخر moins 1 plus infini. moins 1 plus l'infini. Ça c'est le domaine de définition, c'est moins 1 plus l'infini. باهي alors بالنسبه للباريتي نتاعنا شنو نبداو؟ اول حاجه شقولنا نبداو نعملوا شنو نقولوا؟ il faut voir si x يلزم x moins x appartient للدومين هكا ولا؟ Oui. اسكو الكونديسيون الاولى كي نقولوا x appartient للدومين اش معناها؟ x appartient دي دو اف اش معناتها؟ معناتها x supérieur à moins 1 هكا ولا؟ moins x شو اللي؟ إذا كان x supérieur à moins 1 moins x que devient moins x؟ inférieur. تولي inférieur égal à 1. اش معناتها؟ معناتها moins x inférieur à 1 c'est-à-dire يعني moins x appartient à quel intervalle؟ moins l'infini jusqu'à أصغر معناتها moins l'infini 1. اسكو هذا هو دي دو اف؟ ديفيرون دو دي دو اف ماهوش دومين. دونك من هنا من الدومين نجم نعرفوها اللي هي ني بير ني امبير. سي اون فونكسيون كيلكونك هنا او كم الدومين دو ديفينيسيون خرجناها. دونك اف Ni pair ni impair. Voilà, la fonction elle est ni paire ni impaire. C'est une fonction quelconque. Voilà. هذا يا سيدي اكزامبل نحكي فيه على الباريتي. اكزرسيس نحكيو على الباريتي وحكينا فيه على الدومين دو ديفينيسيون. هاي باش نتعداو حاجه اخرى تو. اوتر شوز مثلا باش نمشيو لهنا مش نجمش نخدمها كل سيريج نختار منها حاجات. ما هذا فيه الفارياسيون مالا نختاروا ليكزرسيس مثلا ناخذ ليكزرسيس نيميرو 3. هاي سي بون. ليكزرسيس 3 يحكي لنا شويه على الفارياسيون. ومن بعد نمشي معكم ليكزرسيس 4 خلي فيه برشا حاجات فيه. بون نشوف ليكزرسيس 3 pour l'instant. هاي allez vas-y l'exercice 3. Dans cet exercice أول حاجة تعطينا fonction f de x égale. مسير نعم سيدي. بلا سؤال مسير نقلوا يا اخي كوريكسيون ولا بتعطوا لنا البي دي اف؟ لا تو بعد هبطوها بي دي اف تغام بعد هبطوها. واضح. نعم سيدي. ماشي ما فهمتش التعليق كيفاش عرفنا كي نباني امبير. هذيك بالدومين دو ديفينيسيون. شوف الدومين هنا الاكس هنا الاكس ابارتيان موان 1 بلس انفيني معناتها اكس اكبر من موان 1. كيف خرجنا موان اكس كي تهضر موان اكس شو اللي تهضر في الموان 1 مش تبدل البلايص تولي كي تهضر في الموان 1 تتبدل لوردر شونج تولي موان اكس انفيريور ايكال 1.
اي كان قلت انت موان زيكس انفيريور 1 ايش معناتها؟ معناتها موان زيكس ابارتيان على الانترفال موان انفيني 1 اصغر من 1 يعني في الانترفال موان انفيني 1 اسكو الانترفال هذا موان انفيني 1 هو الدومين هو الدومين اللي خرجناه احنا. دونك احنا الكونديسيون تاع الباريتي يلزم الفوك اكس وموان زيكس الزوز يكونوا فرد دومين مش كل واحده في دومين باش تطلع بير. هذه ابارتيان موان انفيني موان 1 بلس انفيني والاخرى لقيناها دون لانترفال موان 1 موان انفيني 1. دونك الكونديسيون الاولانيه تاع الباريتي ني با فيريفي. سي بور سولا لا فونكسيون من غير ما تكمل تخدم اف دو موان زيكس ال اي ني بير ني امبير. دونك من الدومين دي ديفينيسيون خرجناها لا باريتي. باهي عطينا تو نمشيو مع بعضنا اف دو اكس اكوات ايكال راسين كاري دو اكس بلس 1 سور اكس موان 1. هاي كيفاش تعملوا الدومين تاعها رابيدمون هذه وقتاش ديفيني؟ اف ديفيني سي شيزم دو كونديسيون عندنا هنا. il faut que x moins 1 différent de 0 نتاع الكوسيون. والكونديسيون الثانيه il faut que x plus 1 sur x moins 1 وينكم الاولاد ما عادش معايا x plus 1 sur x moins 1 supérieur ou égal. صحيح فوالا سوبر فوالا يعطيكم الصحة. هي ما تدخليش عاد x plus 1 sur x moins 1 لازم تكون supérieur à 0. باهي الي اعطينا الاولانية اش تجيب لنا؟ il faut que x différent de 1 بالنسبة للكونديسيون الأولى. وهذه كيفاش نخدموها هذه x plus 1 sur x moins 1 بوزيتيف. هذيك تابلو تسيني إذا كان نسيتو تابلو تسيني تاع بريمير اني اش نعطو فيه تابلو تسيني؟ ناخذ x plus 1 x plus 1 x moins 1 x وناخذ فيه plus 1 الكوسيون. oui sur x على لي سوليسيون فوالا وقتها سانيو الاكس بلس 1 سانيو في الموان 1 والاخرى سانيو في الان. دونك هذه هنا وهذه هنا. دونك هذه سيني بلس بلس موان اكس موان 1 دونك هنا بلس موان موان من بعد بلس موان بلس بلس موان بلس. هنا نحطوا له 2 بار هنا بلس وهنا موان وهنا بلس هذيك الكونديسيون. دونك انا حاجتنا وقتاش بوزيتيف هذا مزوز. انا يفوك اكس appartient moins l'infini moins 1 moins 1 plus l'infini ou plaire 1 plus l'infini. دونك دي دو اف في الاخر دي دو اف شو يقعدوا نفسه بريسك خاطر الان زي ما محلوله وديجا تحلت. دونك سي ان moins l'infini moins 1 union ouvert 1 plus. Ça c'est le domaine de définition de la fonction f. Ben, هذا الدومين سي فيني. بريك نمشيو الكيستيون اللي بعدها. on vous donne g de x égale x plus 1 sur x moins 1. donc c'est fini هذاك وفاك كملناه détermine le domaine de g. نفس ده واحدة أخرى دي دوزيامون اش بين دوزيامون oui mais نفس أي الداخلاني هو نفسه أي x plus 1 sur x moins 1. أما الدومين مش كيف الدومين دو جي كوات إيكال في الحالة هذه. هذا r بريفي دو هذه r بريفي دو 1 واضحة سامبل هذه سهلة. le domaine تاعها trouver de réel a et b tel que petit b ça c'est petit a. on veut écrire g de x sous la forme a plus b sur x moins 1. باهي كيفاش خرجوا هذه؟ عندكم شي فكرة كيفاش خرجوا ال a وال b؟ هذه g de x نحب نردوها هكا. هاي كيفاش شكون عنده فكرة؟ فما دو ميثود وما اكثر ولا ما حاله على الاقل فما دو ميثود واضحين عندكم انتم باش خرجوا بها الا والبي كيفاش. باهي فما مثلا الميثود الاولانيه نجم نخرجوا منها هي جي دو اكس لا ثانيه تنجم تخرجوا منها هذه جي دو اكس اكوات ايكال اكس بلس 1 سور اكس موان 1 هذه جي دو اكس. باهي اون بو ليكرير كيفاش؟ باش نحاول نعمل سامبليفيكاسيون نيميراتور دو بار اكس موان 1 من فوق من اللوطه. وقت ردوها الفوقانيه ردوها اكس موان 1 بلس قداش باش تقعد هي نفسها؟ ردوها اكس موان 1 بلس كومبيان هنا بلس 2 خاطر موان 1 بلس 2 موان 1 بلس 2 هي 1 واللوطه عندكم اكس موان 1 ومن بعد تقسموها تولي ديكال تولي لنا اكس موان 1 سور اكس موان 1 بلس 2 سور اكس موان 1. اكس موان 1 سور اكس موان 1 هي 1 بلس 2 سور
x moins 1. Donc, هنا خرجنا ال A est égal à 1 ou le B est égal à 2. هذه méthode. Deuxième méthode. ناخذ autre méthode اسمها identification. Deuxième méthode. Ou bien, d'une autre manière, ناخذ g de x qui est égal à plus b sur x moins 1. نخرج من هذا. نعمل réduction même ديليماتور. ردوها même ديليماتور. شو تولي؟ تولي هذا فوق هذا. a fois x moins a plus b sur X moins 1. x moins 1. Voilà. Ensuite, نعمل ce qu'on appelle identification. شنو هي الidentification هذه؟ identification معناتها ليغاليزاسيون. معناتها ال a هذه مش تولي هي نفسها اللي قدام اللي جدول قدام الاكس معناها a est égal à 1 ومن بعد الاخرى moins a plus b لا كونستانت هذه la constante هذه moins a plus b. On va la mettre est égal à 1. Elle est égal à 1. Donc, c'est ce qu'on appelle l'identification. A est égal à 1 ou le moins a plus b هي ال 1 هي الكونستانت الاخرى تجي. C'est-à-dire هنا puisque ال a هي 1 نعوضوها لهنا. Le moins 1 plus b est égal à 1. Ce qui donne b est égal à 2. Voilà. On trouve b et on a trouvé le a. نفس الطريقة هذه a وكي b هي نفسها. Donc, autre façon, معناها d'une autre manière. C'est ce qu'on appelle l'identification. Ben, نمشي سيدي كملنا السؤال هذايا. Trouver a et b de la fonction g. Étudier la variation. L'étude de variation. Question C. بالنسبة للvariation. Variation de g sur l'intervalle moins l'infini 1. Sur l'intervalle moins l'infini 1 ouvert. Bon, بالنسبة للvariation. Je نطبقوا définition. Je trouve la variation pour le soit a et b de réels de l'intervalle moins l'infini 1 tel que a inférieur à b. Bon, الزوز موجودين في l'intervalle moins l'infini 1 معناها زوز أصغر من 1 a أصغر من b أصغر من 1. Ben, alors on va essayer في الحالة هذه de comparer g de a et g de b. g باش ناخذ la deuxième forme اللي لقيناها جديدة في البارتي هذه هاي g de x اللي لقيناها توا لهنا باش نخدموا ب g de x هذه اللي هي 1 plus 2 sur x moins 1. Donc on va essayer de construire g بالencadrement. ايش باش نعملوا معناتها هنا؟ نخرجوا من هذيك on va multiplier ال a باش نصنعوا هذه نبداو بالx moins 1 ساك نعملوا moins 1. Je cherche a moins 1 تقعد inférieur à b moins 1. بتبقى moins 1 moins 1 inférieur à 0. نعملوا l'inverse 1 sur a moins 1. Et نعملوا l'inverse وهما de même signe l'ordre change. C'est 1 sur b moins 1. Ensuite je multiplie par 2. 2 sur a moins 1 supérieur à 2 sur b moins 1. Puis on ajoute plus 1. C'est 1 plus 2 sur a moins 1 supérieur à 1 plus 2 sur b moins 1. C'est-à-dire f de a supérieur à f de b. Donc خرجنا من a أصغر من b وصلنا ل f de a supérieur. تقلبت. L'ordre a changé تما. وبالتالي l'ordre يتبدل. La fonction f شنو نقولوا عليها في الحالة هذه؟ bon أنا كتبت f هي g. C'est pas f. La fonction g هذه. Donc نصلحها. هذه g de a g de b. وقت نقول donc g est strictement décroissante. Ça me décroissante la fonction. Elle est strictement décroissante. إذا كان l'ordre يتبدل تولي décroissante. باهي. هذايا بالنسبة للانترفال moins l'infini 1. On va refaire la même chose. نفس الخدمة نعاودوها في الانترفال dans l'autre intervalle اللي هو 1 plus l'infini. Donc sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. ما يتبدل شيء pratiquement. On peut le soit a et b
appartenant à l'intervalle 1 plus l'infini, tel que A inférieur strictement à B, وزوز أكبر من 1, donc plus grand que 1. وبعد نبدأ كالعادة. Alors, A moins 1 inférieur à B moins 1, وزوز positif, 0 خاطر من هنا, moins 1 الناس الكل. Puis l'inverse, 1 sur A moins 1, le plus grand que 1 sur B moins 1, puis fois 2, fois 2, يعني 2 sur... Voilà. يا أخي نخدموا بعض الطريقة هذه في ليزيكواسيون كل كيما هيك. هذه méthode de variation. هذه ميثود. ثم autre méthode اسمها taux de variation. وبعد الدرس الجاي اش نقراو في الدرس الجاي بعد الليميت هذا باش نعملوا درس ديريفي، ما عادش نخدموا بها جمله الميثود هذه، فهمت؟ نخدموا بالديريفي الفارياسيون. بور لو مومون نخدموا بها تو هكا، نقعدوا نخدموا بها هكا باش يفو كومباري اف دو ا و اف دو بي باللونكادرومون. وهذا لونكادرومون تعرفوه من العهد الويتيام والنوفيام بليتو. في النوفيام تعرفوا تعملوا لي زونكادرومون ونقعدوا نزيدوا بشويه بشويه. بي اون اجوت 1 لهنا plus 1 من هنا plus 1 من هنا، ça devient G de A supérieur à G de B. كيف كيف. donc هنا la même chose, donc G est décroissante, strictement décroissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. هذه الفارياسيون d'une fonction كيفاش يتخدم se traite de cette manière. طريقه من الطرق. فما autre manière هي le taux de variation. Question, on déduire les variations de... Question D, on déduire les variations de f. La fonction f هي définie. احنا رجعنا لها الفونكسيون f اللي هي الراسين تاع ذاك. définie وين؟ الدومين تاعها. définie في الانترفال moins l'infini moins 1 و 1 plus l'infini. وهي الراسين. دونك إذا كان فونكسيون f croissante الراسين تاعها ما يتبدلش يقعد croissante. إذا كان f décroissante الراسين يولي décroissant. دونك الفونكسيون الراسين ما تبدلش الفارياسيون، تقعد هي نفسها. دونك هذاك علاش وقال لك اون ديدوير الفارياسيون دو لا فونكسيون اف. هنا اذا كان ناخذوا احنا مثلا سور موان لانفيني موان 1 on a g est décroissante هكا décroissante و f f est égal racine de g, donc f aussi décroissante. وكيف كيف زاد sur l'intervalle الاخر 1 plus l'infini. كيف la même chose. La fonction g elle est décroissante, donc le racine de g اللي هو f alors racine تقعد هي نفسها décroissante. alors racine de g اللي هي f est décroissante aussi. voilà بالنسبه للفارياسيون تاع الفونكسيون هذه ما عندهاش حتى دخل. باهي هاي سيدي نحب نحكيو شويه نقدموا شويه نحكيو شويه على الماجورون ومينورون والحكايه هذوكم بالفورم. نمشيو كيستيون مثلا ليكزارسيس 4. L'exercice 4. Bon, tout d'abord, premièrement, نرجع بكم شويه الفورم كانونيك. إذا كان عطانا f de x est égal x au carré plus 3x moins 4. Je معناتها la forme canonique. معناتها ترجعوها sous la forme de la forme canonique هي كي ناخذ forme la forme canonique, c'est-à-dire il y a alpha fois x moins bêta par exemple au carré plus gamma. هذه تسمى forme canonique. لازم يكون فما produit remarquable هنا. Donc هذيك كيش ترجعوها هكا sous cette forme, il suffit donc de considérer le produit remarquable, de رجعوها sous la forme d'un produit remarquable. تعملوا لها f de x égale تاخذوا واش تعملوا أغزر تاخذوا الديبي هذايا x au carré plus 3x. هذيك produit remarquable نتاعها تصل تولي لك x normalement أصل x plus 3 demi au carré. هذيك تعملوا développement لكم x carré 2ab هي اللي هي 3x. أما هنا فما moins 9 sur 4 et on a moins 4. donc هذا ديما الديبي دو produit remarquable كي تعمل produit remarquable هذا تنشروه a carré 2ab هذا a carré 2ab ناقص البي
normalement هذا A carré وهذاك 2AB 2AB هي 3 معناتها البي هي 3 sur 2 والبي carré تطلع 9 sur 4 الكاري نتاع هذا 9 sur 4 فوالا هذه تسمى لا فورم كانونيك x plus 3 demi au carré وهذا كي تحسبوها تطلع 16 plus 9 25 25 quart. C'est la forme canonique f de x, on peut l'écrire sous cette manière, sous forme d'un produit remarquable. Mais la forme canonique هي مش تصلح لنا لمحل حاجة أخرى بعد. Question B. Question B. On déduit que f minoré, je معناتها f minoré. f minoré par حاجة. f minoré par مثلا dans le cas général ou le minoré par m. C'est-à-dire minoré par m. C'est-à-dire que f de x ديما أكبر من m. هذا يتسمى minoré. f minoré par m, c'est-à-dire ديما أكبر, plus grand que. هذا يتسمى minoré. Mais نمشي aux questions بعد. Comment je montre les f minoré؟ باش ناخذوها بالفورم كانونيك. واش نخرجوا من هنا؟ احنا on sait que f de x هاي بالفورم الجديدة. الفورم الجديدة هذاك on a quel que soit x appartient à R. Le parenthèse هذه x plus 3 demi au carré. Quel est son signe? Parenthèse هذه x plus 3 demi au carré. Elle est toujours positif. On زيدو à moins 25 quarts. x plus 3 demi au carré moins 25 quarts supérieur à moins 25 quarts. اش معناتها؟ معناتها ولات عندكم f de x toujours supérieur à moins 25 sur 4. Donc là, on peut dire que f est minoré par moins 25 quarts. Donc f minoré par moins 25 quarts. ديما أكبر من moins 25 quarts. هذا ايش معناتها minoré par moins 25 quarts. باهي هذا بالنسبة للكيستيون تاع minoré. Question تو deuxièmement واحدة أخرى. عطانا nous a donné g de x sous la forme de moins 3x au carré plus 2x plus 1. هذا g de x. Petit a. Montrer que g est majoré par 4 tiers. ايش معناتها majoré؟ je crois le g majoré par عطانا قداش majorant par 4 sur 3. شي لازم نبين يقول لك majoré معناتها أصغر. معناتها لازم توري له لي g de x أصغر من 4 tiers inférieur ou égal. هذا à démontrer. Ben, pour montrer les g de x أصغر من 4 tiers, il suffit de faire la différence. هذا مش تعمل مقارنة معناتها comparaison. باش تطرح g de x moins 4 tiers تطرحهم من بعضهم تلقاها négatif. نحسبوا donc on cherche la différence g de x moins 4 tiers. نشوفوا السين تاعها لازم تطلع négatif. Donc pour cela g de x quoi d'égal هي x moins 3x au carré plus 2x plus 1 moins 4 tiers. هذه شوفوا السين نتاعها. bon خلينا نحسنوها شويه moins 3x au carré plus 2x وهنا عندكم تولي moins 1 tiers. باهي لهنا يلزمني نطلع لي سوليسيون هنا نتاعها ليكواسيون هذيا. بون لي سوليسيون كيفاش في كالكولاتريس ولا نعملوا الدلتا. باهي خلينا نحسبوا الدلتا لهنا b carré 4ac b carré 2 au carré ça fait 4 moins 4ac يعني 4 fois 3 fois 1 tiers. معناها تطلع 4 fois 3 fois 1 tiers. Donc maintenant تطلع 0 دلتا. إذا كان دلتا égale à 0 donc فما une seule solution. عشان كان حسبتوها لي راك لقيتوها une seule solution. C'est-à-dire x prime égale à x seconde égale à moins b sur 2a. C'est-à-dire يعني moins b sur 2a يعني moins 2 sur 2a اللي هي moins 6 تعطيكم 1 tiers. solution واحدة. إذا كان عندنا solution واحدة دونك كيفاش يكون السيني نتاعها الفونكسيون هذيا معناها لا فونكسيون اللي هي هكا سانول في 4 tiers هنا اف قداش
s'annule في 1 tiers. Alors elle s'annule هنا في 1 tiers. وهذه احنا لقينا g de x moins 4 tiers second degré s'annule مرة بركة. تعرفوها لنا إذا كان دلتا égale à 0 ناخذ partout sin de a. Donc partout sin de a. والآن تاعنا هي moins 3 donc c'est un moins négatif. C'est-à-dire que g de x moins 4 tiers inférieur ou égal à 0. C'est-à-dire que g de x inférieur à 4 tiers. Quel que soit x appartient à R. Donc, g est majoré par 4 tiers. On a montré que la fonction g elle est majorée par un réel qui n'a qu'à 4 tiers. Tu as la différence. Il y a la différence négative. Ça m'a majoré. Minoré, il y a la différence c'est la positive. هذاك كيفاش تخدم تاع majoré et minoré. باهي نتعداو الكيستيون اللي بعد. Le 4 tiers est-il un maximum de G? Est-ce que c'est un maximum de G ou là? Bon, باش نبينوه maximum ou non, il faut résoudre le maximum هو شنو؟ الماكسيموم هو يلزم يكون أول حاجة c'est un majorant وثاني حاجة يلزم عنده إيماج فما بوان اللي ماج تاعو 4 tiers. أول حاجة نقولوا احنا G de 4 tiers est un majorant de G. On va نخدموا l'équation G de x égale à 4 tiers فماشي عدد يجيب لنا 4 tiers. هذه تولي équivaut à dire l'équation تولي moins 3x au carré. نرجعوا كي العادة نكتبوها نفس الفونكسيون moins 3x au carré plus 2x plus 1 est égal à 4 tiers. وهي نفس اللي كنت نخدم فيها أنا من قبل plus 2x تولي هنا moins 1 tiers égal à 0 نلقاو x égale à 1 tiers. Donc 1 tiers هذايا appartient au domaine de G. وقتها نقولوا alors avec la valeur 4 tiers c'est un maximum de G en 1 tiers. L'image de 1 tiers est 4 tiers. C'est un maximum qu'on peut l'atteindre en 1 tiers. Bien, très bien. Pour cette question, maximum ou minimum, majorant ou minorant. En même temps, كل ما بعرف في l'exercice. Ben, question اللي بعد dans la fonction h de x égale à 4x carré plus 1 sur x carré plus 1. Montrer que h majoré par 4. نفس الخدمة. Troisième question. ايش تحب توريها h majoré par 4. توري h معناتها il faut montrer que h de x inférieur ou égal à 4. هذا ايش معناتها majoré. باش توريها majoré par 4 تعملوا la différence. On cherche la différence. نعملوا h de x moins 4. La différence لازم تكون négatif. h de x هي شنو 4x au carré plus 1 sur x au carré plus 1 نعملوا moins 4. On a le même dénominateur de 4x au carré plus 1 moins 4x au carré moins 4 sur x au carré plus 1. Donc, qu'est-ce qu'il reste? Il reste moins 3 sur x au carré plus 1. Ben, moins 3 sur x carré plus 1. Vous voyez quel est son signe sur R. Claire, elle est moins 3 négatif ou le temps est positif. Donc, elle est inférieure ou égale à 0. Voir d'où j'ai ma fonction. D'où h de x est toujours inférieur ou égal à 4. معناتها majoré par 4. Mais il y aura des problèmes. Est-ce que ce 4 avec est-il un maximum? باش يكون maximum يلزم h de x égale à 4 عندها solution على الأقل. On peut l'atteindre. Pour voir si c'est un maximum ou non, تخدموها équation h de x égale à 4. C'est un h de x égale à 4. ناخذ نعوضوها ونخدموها عادية معناها x carré 4x carré plus 1 sur x carré plus 1 égale à 4. Il faut résoudre l'équation هذه. إذا كان نخدموها l'équation هذيك produit de moyen produit extrême
تعطينا 4x au carré plus 1 est égal 4x carré plus 4. نحو 4x carré تطلع لنا 1 est égal à 4. Il y a quelque chose de impossible. Donc, la valeur avec 4 n'est pas 4 n'est pas un maximum. Alors 4 n'est pas un maximum. Et donc c'est un simple majorant, n'est pas un maximum. On ne peut pas l'atteindre, le 4. Donc n'est pas un maximum. Question à l'ibada. Alors, je vous question à l'ibada. Petit b là, et pour montrer que h est minoré par 1. On va essayer de la montrer que h est minoré par 1. نفس الشيء majoré minoré. معناتها minoré par 1 شنو نوريو لي h de x أكبر من 1. هذا ايش معناتها minoré par 1. Pour cela, on cherche la différence h de x moins 1. C'est-à-dire كان نحسبوها h de x moins 1. تطلع لنا هنا h de x moins 1 تجيب x au carré 4x carré plus 1 sur x au carré plus 1 moins 1. هذا يقدر يطلع لنا مبدل carré plus 1 وهنا الفوق 4x carré plus 1 moins x carré moins 1. بعضهم الزوز يتنحى يقعد لنا 3x au carré sur x carré plus 1. وتشوفوا لنا السين نتاعو هذا c'est toujours supérieur ou égal à 0. Donc h minoré par h minoré par 1. Ben, est-ce que ce 1 est un minimum ou là? Est-ce qu'on peut l'atteindre ou non? Il faut résoudre l'équation h de x égale à 1. Je veux voir est-ce qu'on peut l'atteindre ou là? Est-ce que ce minimum est atteint? Bon, l'équation h de x est égal à 1. Équivalent, نخدموها عادي 4x au carré plus 1 sur x au carré plus 1 égal à 1. Équivaut à dire 4x au carré plus 1 est égal à x au carré plus 1. يعني نجيبوها مضمومة نحاول 1 و 1 تولي 3x au carré égale à 0. Donc x au carré est égal à 0. Donc x est égal à 0. L'I appartient au domaine de h. D'où on peut dire que 1 est un minimum de h en 0. On peut l'atteindre en 0, ce minimum. Voilà, c'est ce qui concerne minoré ou majoré. Ben, minoré ou majoré, il y minoré ou majoré à la fois. Juste une remarque de minoré ou majoré. Je peux remarquer, on peut dire que la fonction g de x, elle est majorée, minorée par 1 ou majorée par 4. Donc, g est borné sur R. C'est une fonction bornée mathématique. Donc, elle est majorée et minorée. Qui m'a موجودة في الكquestion اللي بعدها, donc elle est majorée, elle est bornée في l'exercice نفسه في الكquestion 4 نفس الحكاية شوية bornée, majorée et minorée à la fois. باهي دونك كان الكيستيون على الاكزرسيس هذاك باش نقص عليه شويه خاطر نحب نخدم لكم نوع اخر من الاكزرسيسات. نفس الحكايه الماجوري الاكزرسيس 5e مونطري كو فونكسيون بي مينوري باغ ان دومي ونفس الشيء معناها نفس الحكايه. دونك حبيت ننوع لكم شويه نخدم لكم اكزامبل الاخراني اللي هو اكزرسيس جرافيك كيفاش تعملوا ليكتور جرافيك ونجاوبوا باغ ليكتور جرافيك. بون فما اللي خلطوا مؤخر كيما فاطمه ما شاركتش معنا كيما مريم خرجت كيما سيف مش موجود ولا لا. ليسونسيال اللي خرجوا اللي قعدوا احنا عملنا الماكسيموم باش تكونوا موجودين الاولاد. انتم خرجتوا فما شكون ما قراهمش هذايا فما شكون قراهم بكري على غالب. مره السيونس الجايه نكملوا نكونوا على باج معاكم انتم باش نعرفوا بالضبط وين واصلين ونكونوا نخدموا بعضنا فرد خطوه. باهي
نمشيو مع بعضنا. قلنا ليكزارسيس الاخر حبيت نخدم لكم ليكزارسيس الاخراني باش تشوفوا افكار اخرى على الجينيراليتي وليكتور غرافيك. ليكزارسيس نيميرو 7. L'exercice 7. Dans cet exercice, qu'est-ce qu'on va faire? Lecture graphique كما تفهمنا. Alors, نمشيو في l'exercice 7 هذايا ونشوفوا على اش يحكي. هاو اللي لانسي dans la figure هذه. Dans la figure, ci-dessous, on a tracé la courbe d'une fonction f. السؤال الأولاني باش نسألكم على الdomaine de définition de cette fonction graphiquement. Premièrement, d de f à quoi est égal? On y arrive que cherche le domaine de définition de la fonction AD graphiquement. Domaine de définition. بالنسبة للدومين ديفينيسيون حسب الكورب هاي عندنا أول بوان هنا الكورب تبدأ من البوان هذايا يعني كما تلاحظوا الكورب كومونس باغ البوان هذايا هنا البوان هذايا ça correspond x égale à moins 4. ومن بعد فما اللي هنا الترو هذايا هذاك n'appartient pas le domaine. تلقى الكورب تمشي من موان 4 حتى تمشي لموان 2. الموان 2 محطوطه فما دويره هذيك تسمى ان بوان كي n'appartient pas le domaine. ensuite من موان 2 حتى يكشي للان بعديك فما الريبتور لكن هذايا بوان appartient le domaine. ومن بعد فما هذه تكمل حتى يكشي في البوان هذايا 4 تقف هنا اللي هو البوان هذايا 4 اللي مجتمع موان 1. donc normalement le domaine de définition de la fonction هذه d de f est égal moins 4 jusqu'à moins 2. Moins 4, moins 2 ouvert, que 0. Union, moins 2 jusqu'à, مستعد خاطر عنده image jusqu'à 4. Moins 2, 4. Ou le 4 fermé. Voilà. Moins 2, 4. Avec un domaine de définition. On a le 4, مش يكون هنا fermé. هذا domaine de définition de la fonction. نواصل مع بعضنا في الكيستيون اللي بعد. Déterminer f de 1. Comment vous allez calculer f de 1? L'image de 1 هذا 1. donc l'image نتاعو باش تقراو لنا f de 1 est égal à 1 مش هنا هذا كلوش هذه محلوله. donc f de 1 est égal à 1. وهذيك lecture تاع f de 1. puis طلب منا f de moins 4. f de moins 4. moins 4 هو هنا l'image نتاعو سي moins 2. f de moins 4 est égal à f de moins 4 est égal à moins 2. غنشوفوا ماش بسام ساسي جماعة أنا بسام الميكرو نتاعك محلول بسام كنت تحب تشارك معنا تو مومون. بسام شبيك عندك مشكل وين؟ محلول الانترفال ولا مسكر؟ علاش يبدا هنا موان 4 اوفير؟ الدومين ديفينيسيون هاي عندك الحق. هاي سي فري سي فري سي فري. المشكلة مش في الموان 4 صحيح. الموان 4 هذاك ما فيه حتى مشكلة خاطر البوان هذاك مسكر الانترفال سي فري. اما الموان 2 محلول خاطر فما هنا الحلقه هذيك معناتها الموان 2 هذاك نابارتيان با للدومين. فوالا هذاك موان 2 دونك موان 2 اوفير جوسكا 4. با سا فا تري بيان. نمشيو للكيستيون اللي بعدها. مازال الكيستيون اللي بعدها اش طلب منا في الكيستيون اللي بعدها répondre par vrai ou faux aux questions suivantes. On va essayer de faire la justification chaque fois. Question A. قال لنا 3 est un maximum absolu de f. 3 c'est un maximum absolu. Est-ce que 3 est un maximum absolu ولا لا؟ هنا 3 تشوفوا الماكسيموم est-ce que فما maximum ou non؟ هكا ولا؟ هنا 3 هذا
Ben, est-ce que on peut l'atteindre? هذا 3. هذا 3 لهنا. شوفوا لنا عندنا مشكل محلول هنا. 3 هي تشوفوا الكورب كلها اصغر من 3 اصغر من 3 معناها لا فونكسيون اف هي f de x c'est clair elle est inférieure à 3 mais est-ce qu'on peut atteindre le 3 ولا ما تجيش هنا ما فماش donc هنا 3 c'est un majorant mais il n'est pas un maximum 3 est un majorant mais n'est pas un maximum n'est pas un maximum علاش مش un maximum n'est pas un maximum car f de x différent de 3 ما تنجمش توصل 3 حتى بوان لا est égal à 3 ما نجموش نكونوا égal à 3 بكل différent باهي هذا بالنسبه للكيستيون هذه vrai ou faux petit a نمشيو question petit b f est minoré par moins 3 معناتها ديما اكبر من moins 3 est-ce que c'est vrai ou non هذا le moins 3 لهنا est-ce que f اكبر من moins 3 هي هذا moins 3 donc f كل الفوق donc oui donc réponse vrai f minoré f de x toujours on remarque que f de x supérieur toujours à moins 3 ديما أكبر من moins 3 graphiquement donc pour cela elle est minorée par moins 3 la fonction f est majorée par 3 vrai ou faux هذه جاوبنا عليها على محل f majorée معناتها ديما أصغر أنا عندنا f de x inférieur à 3 donc هذا graphiquement donc f est majoré donc f est majoré par 3 elle est majorée ديما أصغر donc f est majoré par 3 c'est vrai mais la question C la question D la fonction f majorée c'est ça la question D là moins 4 est-il un minimum absolu moins 4 est-il un minimum absolu ايش معناه minimum absolu معناه هنا هو déjà un minimum معناها فماش يكون اصغر من moins 4 moins 4 هنا c'est un اول حاجه moins 4 هذا c'est un minorant معناتها vous avez f de x inférieur ou égal à moins 4 f de x inférieur ou égal à moins 4 معناها donc f minoré par moins 4 mais est-ce qu'on peut l'atteindre moins 4 non ما توصلش courbe le moins 4 نقولوا لي f de x هنا c'est clair c'est que f de x différent de moins 4 quel que soit x appartient à d de f ما تخلطلهاش moins 4 donc هنا la réponse مش qu'on faut n'est pas donc alors moins 4 n'est pas un minimum من أساسه c'est un minorant donc moins 4 n'est pas un minorant مش minorant donc la réponse هنا مش qu'on faut بطبيعة الحال في l'exercice question هذه la réponse elle est fausse ben question اللي بعد f n'est pas borné sur d de f borné معناتها باش تكون محصولة اسكو هذه borné ولا ماهيش borné la fonction borné معناتها عندها شكون أكبر منها شكون أصغر donc تشوفوا la fonction f الماكس نتاعها ما تفوتش 3 ولا هنا le moins 2 donc هنا question كي نجاوب عليها question f ولا question E c'est ça عندنا graphiquement f de x elle est entre moins 2 et 3 donc on peut dire donc f est bornée elle est bornée sur son domaine donc la réponse maintenant je m'enroule
vrai. La fonction, elle est bornée sur D de F. Donc, c'est vrai. Question l'autre F. La question F. L'équation f de x égale à 0 possède deux solutions. Je m'arrête f de x égale à 0, f de x égale à 0 possède deux solutions. f de x égale à 0, normalement, c'est la courbe C de f inter l'axe des abscisses. Elle est la droite OI. L'intersection de la courbe avec l'axe. L'axe des abscisses, اللي هو هذه la droite هذه l'axe des abscisses. مش يقص la fonction بتاعنا ولا ما يقصهاش. مش يقصها en deux points على الأقل. شوف l'axe des abscisses, la courbe مش يقصها هنا مش يقصها لنا. Deux points. معناها l'intersection فما deux points, ce qui est clair qu'on a deux points d'intersection. Il y en a deux points. La réponse possède deux solutions, je dois vrai. Donc deux solutions, exactement deux solutions. Voilà, donc la partie question concerne lecture graphique. Lecture graphique. Ben, habite juste ناخذ فكرة أخرى pour terminer la séance بتاعنا. اليوم juste نعطيكم فكرة أخرى على lecture de tableau de variation كيفاش تصير في l'exercice اللي قبل هذا بالضبط. عن الليكتور تاع التابلو دو فارياسيون كيما عملنا الليكتور تاع الكورب ليكتور تاع التابلو دو فارياسيون اللي هو في ليكزارسيس 6. شوفوا التابلو دو فارياسيون كيفاش تتم القرايه تاع التابلو دو فارياسيون. نخدموا ليكزارسيس 6 نشوفوها pour terminer notre séance. Ok. Alors, on considère une fonction f définie sur moins 3, 4. Sur moins 3, bon, نصلحوا هذه فيها فوت هنا. الدومين défini sur domaine هو كواضح الدومين هنا moins 3 jusqu'à 4. Domaine هو moins 3, 4. D de F. B. Question précisée dans le tableau de variation que décroissante, croissante. Premièrement, vous allez essayer de préciser les images de chacun des intervalles suivants. Quelle est l'image de l'intervalle moins 3, 0. Moins 3, 0. L'intervalle moins 3, 0. Son image tombe là. Les images كل هنا الx وهنا الf de x. هنا les images x et f de x. Donc هنا من moins 3 من moins 3 0 كلهم tombent dans l'intervalle moins 1 2 مش 2 moins 1 يتحط مقلوب خاطر décroissante. L'intervalle يتقرا بالعكس يتقرا moins 1 2 هاكا fermé كيما هنا fermé. Ben, quelle est l'image de f de l'intervalle moins 3 4 الكل معناتها l'intervalle moins 3 4 هذا. Bon, كيبدا فونكسيون فيها زوز فارياسيون كرواسونت و ديكرواسونت ناخذوا اصغر ايماج اللي هي الموان 1 هنا اصغر ايماج هنا الموان 1 وناخذوا اكبر ايماج اللي هي 3. دونك الانترفال السوليسيون تاعنا موان 1 3 لي زيماج. باهي نعطيكم اف دو 0 1 f de 0 1 l'image de l'intervalle 0 1 quoi égal f de 0 1 هو l'intervalle 0 1 يجي لهنا. بون ما عندناش f de 1 مي كان تاخذوا l'image de 0 1 يجي لهنا ل 1 يطلع لنا moins 1 يطلع moins 1. اما ما عندناش f de هنا قداش يطلع لك f de 1 moins 1 خليوها f de 1 moins 1 f de 1 هكا يطلع بالضبط باسكو احنا ما عندناش خليها f de 1. كيف يعطينا f de 1 وقتها نجمو نخدمو نجاوبوها بالضبط. الانترفال moins 2 1 نفس الشيء ما عندناش f de 1 و f de moins 2 نورمالمون كنجاو موجودين بالضبط. هذايا moins 2 ليماج تاعو تجي لهنا و 1 تجي. دونك كي تاخذوا المين والماكس في الانترفال moins 2 1 ما نعرفش شكون اكبر هذا ولا هذا. يفو لا كومباريزون ما عندي حتى فكره aucune idée. دونك كنحب نعمل f de l'intervalle moins 2 1 باش نحط الله اعلم نعرف المينيموم هو moins 1 مي هنا entre le sup entre les deux معناها ça dépend. ناخذ نقولوا entre les deux sup entre f de moins 1 f de moins 2 plutôt et f de 1 sup entre les deux supérieur des deux. Et question 2,
justifie que la fonction avec est définie sur I, que l'on déterminera. Domaine de définition de G. Bon, la fonction G est définie. G est définie. Si وقتاش أول حاجة X appartient à D de F اللي هو يطلع لنا moins 3 4 والcondition الثانية il faut que 10 moins 3 fois F de X لازم تكون supérieur strictement à 0 c'est-à-dire اش معناها لازم تكون 10 supérieur 3 fois F de X 3 fois F de X 10 supérieur 3 fois F de X. Ensuite نعملو باش نلوجو F de X لازم تكون F de X في الاخر inférieur à 10 tiers لازم تكون F de X اصغر من 10 tiers 10 tiers ونجي هي 3 فيرغول كيك شوز هذه تلقاها توجور فغي خاطر F de X الماكس نتاعها هي 3 وقت هذه توجور فغي علاش كار F de X inférieur ou égal à 3 الماكس و 10 tiers هي تطلع 3 فيرغول دونك يلزم هنا في الاخر مادام تطلع توجور فغي دونك الدومين دو لا فونكسيون هذه اش اسمها هي la fonction اللي هي سميناها G domaine de G à quoi égal égal l'intervalle كله اللي هو moins 3 4 معناها on n'a pas de problème نجم نحيو منه حتى شيء donc domaine de définition c'est l'intervalle moins 3 4 وهذا exemple d'étude de variation يبدا à partir de tableau de variation. هذا هو سيدي دونك حبينا جوست نعملوا معكم الحصه هذه نتاع اليوم اللي هي كانت نورمالمون على حقي مستار كانت بتصير من قبل برشا مي اجلت ياسر وان شاء الله المره الجايه نعملوا حصه اخرى ونكون فيها اون باراليل نمشيو مع الكور بتاعكم بالضبط باش هكاك ما نكونوش اون ديفازاج فهمت كيما الحصه نتاع اليوم حسيتها بعيده شويه على الليميت وعلى الكونتينيتي وعلى حكايه هذوكم كنا نجموا نعملوها نعملوا ان شاء الله بحول الله نبرمج معاهم نعمل لكم سيونس اخرى على الليميت والكونتينيتي المره الجايه ان شاء الله. الله يسهل ان شاء الله سيدي ليلتكم زينه وعلى خير.